صباح الخير عليكم، مرحبا بكم سور لا شين يوتيوب لا بيل اسيت دي زيد. راني معاكم اليوم باش نديرو اون غوسيت دو كيش على موس دو بولي. اليوم جو في فير دي كيش سو فورم ديفيرونت. المقادير واش عندي لهنايا بور لا بات. نبداو اون بروميير. عندي 250 غرام تاع لا فارين، عندي 125 غرام تاع زبده، وعندي حبه بيض باش نلم بها العجينه ديالي، والملح بيان سور. بور كومونسي واش ندير شويه ملح ليكيفالون تاع اون كوييره كافي تاع اون كوييره كافي تاع الملح لا بات ديالي. ونجي الزبده ديالي تكون شويه طريه، نجبدها شويه على لافونس من الفريجيدير، نجي نقطعها و اون فا فير لا بات. فوالا نجي ندخل لو بور هذاك في لا فارين ديالي هكذا بلا عقل حتى يدخل لي كامل في لا بات، باش كي يدخل ابري باش نقدر نبدا نطم لا بات ديالي. فوالا هاني دخلت الزبده هذيك ديالي كاع في لا فارين كيما راكم تشوفوا. نجي نطمها. باش نطمها يلزم لي حبه ولاد الدجاج، مابقاش نحكم. نفقص الحبه تاع ولاد الدجاج ديالي هنا، نضربها هايا، ونجي نطم بها العجينه ديالي. نرميها على العجينه ديالي هنا، ونجي نطمها هنايا. بارفوا حبه ولاد الدجاج تكفي باش طملي لا فارين، وبارفوا ما تكفيش. دونك كي ما تكفيش نقدروا نكملوا نطموا العجينه ديالنا بالماء. وشنو الماء يلزم يكون بارد. فوالا كيما هنا خاصها ابان شويه ما هاي نطمت براتيكمون. وشنو نزيد لها واحد المغرف برك تاع الماء. فوالا هايديك، وبارفوا ما تزيديلهاش كامل الماء. دونك واش نزيد ابان قطره. فوالا قسمه نكمل نطم واش قعدلي. ما تنعجن ما والو، سي اون بات بريزي. لا بات بريزي ما تحبش نخدم، تحب ان طون دو روبو. كي نكمل نطمها كامل هاي ليك لا بات تاعي راهي واجده. فوالا واش نديرها في هاي ليك، ما نعجنها ما والو. فوالا نطمها نديرها في الفيلم اليمونتير، نحطها تريح اون دوميور هكذاك، نحطها تريح او فري في الفريجيدير باش من بعد كي نبدا نحلها كي نبدا نخدم بها تجيني سهله. هاي ليك لا بات ديالي ابري ما ريحت. نجي نوجد لي فون دو كيش ديالي. واش ندير؟ جو برون دي بول. فوالا ونجي انا خيرت هاد لو مول وخيرت هادوما سو فورم دو باسكيت. نجي نحكم شويه على بات بريزي ديالي. فوالا ونعبزها هكذا هنا، نديرها في لي مول ديالي اون سيليكون. ما نديرش بزاف لاباط، ندير غير شويه باش يجوني ما تكونش عندي بزاف لاباط اون بوش كي ناكلها. فوالا باسكو يفو كونتي هاد لا بارتي هي اللي حنحشيها من بعد. دونك سي لا بارتي صغيره، ما نكترش العجينه باش ما تكونش العجينه ابري كتر من لا فارس. فوالا ندير دي بتيت بول هكذايا، ونجي نعمر لو مول ديالي اون سيليكون. فوالا ماكسيموم نقولو واحد 15 غرام ابوبخي لا بول تكون في الباركيت. نحكم ان بو دو بات ونجي هكذا
et je l'étale pratiquement كامل في فوالا. وهداك لو سوربلو نحيه فوالا، نخرجو فوالا، نسقمهم بيان فوالا هكذا فوالا. شوفي دا خصني لاباط، نقدر نزيد نعبز بيان باش لي مول ديالي ما باش على كويسون لي بور هادوما ما يحبطوش. نزيد اون بارتي هنايا، ولا حبيتو تحلو بالحلال كاريمون وتقطعوا افيك اون بورت بياس وتجو تعمروا لي مول ديالكم فوالا. راني كملتهم، نجي نبيكيهم هنايا هكذا قبل ما ندخلهم باش لاباط ديالي ما تحبطش على كويسون. نحكم فرشيطه جو بيك لاباط ديالي فوالا سور لي كوتي كيما راكم تشوفوا وفي الوسط كيف فوالا. هادو مثلا تنجي نبيكيهم فوالا نبيكيهم هكذا كامل فوالا. نتلاقاو من بعد ابخي لا كويسون. وشنو كي نطيبهم شويه، ما نحمرهمش بزاف باسكو ابخي ما نعاود نعمرهم بلا فارس، نعاود ندخلهم للفوغ باش يكملوا يتحمروا شويه. اونتر طون لاباط ديالي راهي تريح. انا واش نجي نوجد لا موس دو بولي ديالي. واش عندي هنا؟ عندي هنايا مورسو دو بولي طايب، انا كان قاعد لي ملافاي دونك عاودت خدمت به. سينو اذا ما كانش عندك ما قعدلكش بولي طايب، واش ديري؟ دي زيسكالوب دو بولي، احكميه شويه في المقله، ديري شويه زيت وطيبيهم في المقله، ابخي فتتيهم. عندي هنايا حبيبات تاع الزيتون خضر قطعتهم. عندي هذا فروماج فري، هذا الفروماج فري هدايا. عندي شويه موطارد. بور لي زيبيس واش عندي هنا شويه كركم وشويه تاع فلفل الكحل. واش نجي ندير لاموس؟ هي نورمالمون ميم لو بولي ترحيه، مي انايا نحب كي يقعدوا هكذاك دي مورسو فتتو شويه صغير. واش نحكم ندير الزيتون ديالي، نديرو هنايا فوالا. ندير الزيتون معليش اذا جا شويه بولي في الوسط واش عليه. ندير الفرomage ديالي هنايا، نقطع الفرomage ديالي نديرو لداخل. ندير لو فرomage فري ديالي فوالا. هادية تاع 90 غرام فوالا. ندير la moutarde pour relever un peu le goût. Voilà, une cuillère à café هكذا تاع موطارد. انا نحب لا موطارد صافي زدت شويه. une cuillère à café تاع موطارد. وندوز ما نديرش الملح باسكو ديجا راهو مالح الزيتون ايتو يا الفرomage، دونك ندير شويه كوري مع البولي، وندير شويه تاع فلفل الكحل فوالا. ونجي جو ميكس لو تو فوالا. نحي كلش ونزيد لو بولي ديالي فوالا. داك الزيتون ترحى تخلط مليح فوالا. نزيد ندير لو بولي ديالي فوالا.
نخلط كلش. فوالا هعملك لي فون دو تارت دياولي كيما قلت لكم ما راهمش طايبين فريمون مازال نزيد نحمرهم راهم مازالوا بيوطا شويه. وهاي ليك لاموس تاعي. دونك واش نجي سوا تحبوا بلا بوشادوي ولا هكذايا ديليكاتمون على مان نجي نعمرهم وحده وحده. فوالا كيما راكم تشوفوا نجي نعمر فوالا. j'essaye de mettre un peu partout. Voilà هكذايا. et je rajoute من فوق du fromage râpé هكذا. فوالا ونعاود نرجعهم يطيبوا في الفوغ. كما قلت لكم نزيد لهم شويه فروماج رابي من الفوق وندخلهم للفوغ نشعل لهم غير من الفوق لو طون لي يتحمروا ويكونوا واجدين ان شاء الله. فوالا لي ميني كيش دياولي راهم واجدين. سي دي بوتيت بوشي بلا موس او بولي. فوالا لو ريزولتا il est là. جاو شابين بزاف جاو بنان. La pâte elle est croustillante, la farce elle est savoureuse. Voilà, Inch'Allah تسيوهم. Voilà, c'était la recette تاع اليوم. Inch'Allah تسيوها. Et à bientôt Inch'Allah pour une autre recette.